السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في لا فورماسيون جافا. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوف واحد لوتي جديد كيسابيل لومبوك. وهذا اللوتي هذا نورمالمون كيدينا بزاف pour éviter normalement la réécriture du code ou bien pour rendre normalement la classe lisible. Ça veut dire quoi? Ça veut dire par exemple كيعاوننا اننا par exemple au lieu d'écrire هاد لي guitares وهاد لي guitares comme par exemple comme ça ou bien يعني la question qui se pose اننا كنقدروا نجينيراهم في Eclipse. Mais هاد l'existence ديالهم في la classe par exemple عندنا هنا constructeur عندنا هنا لي guitares etc كيفيتينا اننا نديروا هاد الخدمه هادي. دونك لومبوك كيقول لنا شوفوا il suffit انكم ديروا واحد لي annotation وانا غادي انا في شارج انني نجينيري لكم هاد لي كلاس او بيان هاد لي ميثود اللي غتبغيو في ليتيليزاسيون ديالكم. يعني باغ اكزومبل ملي غتجي هنايا في الوقت اللي غتبغي فيه لي جيت نو انت ما غاديكلاريش، ولكن الوقت اللي غتبغي انا غادي نعطيه لك. بون باش كتخدموا بهم كاينه واحد بتيت انستالاسيون افير. ديكو خاصكم تيليشارجيو لا بروميير دي شوز هاد لو جار ديال لومبوك. وابري كديروا هاد لا كوموند java-jar lombok.jar باش كتلونسيو لو جار ديالكم. كتلونسي لكم واحد لا باج كوم سا. انا كندوي على الناس اللي عندهم الماك. كتلونسي لكم هاد لا باج كوم سا وابري كيديتيكتي لكم اكليبس اللي كاين في لابليكاسيون ديالكم. كتكليكيو على انستال اند ابديت وصافي. فوالا راهو كيتاجوتا ماتنون راه عندكم في اكليبس. بالنسبه للناس اللي كيخدموا انتيليجي ما يحتاجوش يديروا هاد الخدمه. لا دوزيام دي شوز بالناس اللي عندهم الويندوز يكفي انك تشد هاد لومبوك تحطو في اكليبس. سا فيدير انك تحطو في لا راسين ديال لو دوسي اكليبس اللي عندكم. نتمنى انها تكون واضحه، سينو راه كاين بزاف ديال لي توتوريال اللي كيدويو على الانستالاسيون ديال لومبوك. ماتنون حنايا اش غندويو على لا بارتي براتيك. بون انا لهنايا راه ديجا درت لا كونفيرسيون ديال البروجي مافن. الا كان عندك بروجي جافا دونك غتمشي لو دوسي كليك 3 فيغوري، وهنايا نورمالمون راه كتكون عندكم كونفيرت تو مافن بروجي. بون انا ديجا راه عندي مافن بروجي ديكو سي با لا بين اني نعاود ندير لا كونفيغوراسيون. مي كتجيو هنايا كونفيغور وكديروا كونفيرت تو مافن بروجيكت. سينو تقدروا تكريو ان نوفو بروجي مافين ديريكتوم. بون حيت ما كايناش حاجه كثيره هاد لا كلاس دو بيرسون الا كلاس مين راه حنا ديجا كريناها في التيتوريال اللي فات. بون دابا اش غادي ندير؟ غادي نكوبي هاد ديبوندونس. بون لحد الان ما عندكمش لاش تفهموا شنو هي ديبوندونس وما عندكمش لاش تفهموا اشنو هو ان فيشي بوم دون ان بروجي مافين. تبعوا هادشي اللي قلت لكم دابا. غتكوبي هاد ديبوندونس غادي تحطها في لو دوسي مافين لو دوسي pom.xml اللي كاين في لو راسين ديال لو بروجي. وابري ان شاء الله باغ لا سويت غادي تفهم علاش كنخدموا بمافين كوم بروجي. مي ماتنون هاد ليكريتور او بيان هاد ديبوندونس هادي كتمشي كتريكوبيري ليا لو جار وكتانتيغري في لو بروجي ديريكتوم. هادشي اللي خاصك تفهم حاليا ان المافن كنخدموا بهذا الفيشي pom.xml باش كنديكلاريو كاع لي جار اللي غادي نخدموا بهم، ومافن كيسو شارج باش يريكوبيري ليا كاع لي ديبوندونس اللي ديكلاريت هنايا او بيان كاع لي جار اللي ديكلاريت هنايا. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا، وجيسبر انني ما كنكونش كنجرب. الا كان شي رومارك كتبوها في كومونتير باش ناخذها اون كونسيديراسيون. بون ماتنون عندي لو جار راه كاين في لو بروجي. ديكو يكفي انني نبدا ندير نيتواياج دي كود. Ça veut dire quoi nettoyage des codes? Ça veut dire انني غادي نسوبريمي كاع لي كلاس اللي كتمكن ليا او بيان اللي كتخلق ليا ان بروبليم في لا ليزيبيليتي ديال الكود ديالي. و لو بروبليم اللي كاين او بيان اللي غتشوفوا في لي غون بروجي ça veut dire par exemple الا كان عندك بليزيور شون. حنا ناخذوا par exemple عندك غا 10 و pour chaque colonne غادي دير guitar et guitar. ديكو راه ولاو عندك 20 فونكسيون زايده. بون هذا بروبليم عاد باش لي كونستركتور لي فونكسيون تو سترينغ اكسيتيرا. سا فريمون بروبليم او تيرم دو ليزيبيليتي ديال الكود اي ميم ديال لا شارج ديال ان فيشي ديالك. سا فدير راه ان هذا راه كياخذ دي زوكتي، راه ميم لا طاي ديال ان فيشي راه كتخد اون كونسيديراسيون. بون نسوبريمي ماتنون هاد لي غيتار وغادي ناجوتي ديريكتومون واحد لا نوتاسيون qui s'appelle guitar and guitar.
voilà, on peut dire import, et voilà. هاد جوج كيقولوا لي انني هاد جوج ça veut dire هاد الجوج annotation بحال كرييت كات لي فونكسيون ça veut dire انني بحال كرييت كاع لي جيتارز كاع لي جيتارز بون نيكزيكوتي لا فونكسيون ديالي voilà c'est ça et voilà récupérer le nom Abdel et le guitars donc Abdel Khaliq. Maintenant, لحد الآن ما شرحتش لكم شنو هي l'utilité ديال هاد الفونكسيون تو سترينغ. بون كاينه مي ما فهمناش شنو هي. لا فونكسيون تو سترينغ اش هادي انني اولي انني باغ اكزومبل باش نريكوبيري لوبجي كامل غادي نحاول نسيبريميها باش يبان لكم الفرق. غادي نحاول نريكوبيري لوبجي بي. نشوفوا لافيشاج. بون نجي ديريكتومون لا فونكسيون او بيان هوب. كتعطيني اون ادريس. هذا une adresse mémoire. فاش كنافيشي بي ça veut dire ان بي راه اوبجي au lieu انه يريكوبيري ليا لي دوني كيريكوبيري ليا لادريس باش نافيشي لي انفورماسيون كنخدموا بهاد لا فونكسيون تو سترينغ. ماتنون الا بغيت ندير لافيشاج غي افيشيش ليا اون ادريس او بيان اون نيميرو مي غي افيشي ليا لي دوني هادي كوريسبون لهاد لا ديكلاراسيون ça veut dire نتوما تلاحظوا انني كندير بيرسون لو نون اكسيتيرا. بون باش نسيبريمي هاد لا فونكسيون تو سترينغ خاصني نديكلاري هنايا واحد لا فونكسيون كي سابيل تو سترينغ ou bien واحد لا نوتاسيون. تو سترينغ هنايا كتاخد اون كونسيديراسيون كاع لي شون لي ديكلاريت فوالا وكتريكوبيريهم ليا سي لا ميم شوز. باغ اكزومبل انا هنايا ما باغيش لا دات دو نيسونس كتعطيني الحق انني نسبيسيفيي ميم les champs les barils ou bien les attributs les barils déclarés ou bien les barils affichés. Par exemple, un هنايا عندي off ou كتاخد en considération واحد tableau de string انا باغي نافيشي غير le nom كياخد en considération غير le nom. Il a بغيت afficher par exemple le prénom hop le prénom كياخد en considération حتى le prénom. J'espère انكم تكونوا لحد الان فهمتوا مزيان. حيد دابا هذا ونخدم انا بلا فونكسيون تو string. دابا جا الوقت على لي كونستركتور. كاين دو كا كاين لي كونستركتور اللي كيتخاد بار ديفو كيفير انه ما كاين نو اركس كونستراكتور. هنا كندويو على واحد لا نوتاسيون اللي عطاها لينا لومبوك اللي كيسابيل اوب نو اركس كونستراكتور اوب. هذاك ياخذ لو كونستركتور بار ديفو ديكو غادي نسيبريمي هذا. وكاين عاوتاني اللي كياخذ باغ اكزومبل كاع لي شون. باغ اكزومبل الا بغيت ناخذ باغ اكزومبل ميم لا دات نيسونس. الا بغيت نكريي ان كونستركتور اللي كياخذ اون كونسيديراسيون كاع لي بارامتر il suffit انني ندير maintenant all args constructor hop. دابا ولا عندي كونستركتور اللي كياخذ اون كونسيديراسيون كاع لي شون ou bien كاع لي اتريبيو هوب. بون لحد الان حنا مزيان. نقدر نسيبريمي عاوتاني هاد لي 4 اون سبيسيفيون اون سول انوتاسيون كي سابيل داتا. هوب شرحت لكم الاولى غير باش ناخذوا هاد لو كا بار ديفو. ça veut dire انني كاع لي شون بغيت ندير لهم دي جيتارز اي لي جيتارز. مي كاين ان بروبليم. شنو هو لو بروبليم؟ باغ اكزومبل انا ما باغيش الا كان عندنا باغ اكزومبل لاي دي باغ اكزومبل برايفت لونغ اي دي. نورمالمون لاي دي ما كنخدموش بلي كيتارز في لاي دي كنخدمو في لاي دي حنا كنبغيو نريكوبيريو غير لي دوني كار لاي دي كنجينيراو دون مانيير اوتوماتيك. و بور ايفيتي ان الديفلوبور او بيان ليتيليزاتور غيموديفيي في لاي دي ديكو ما كنجينيراوش كاع لي كيتار. هادي اون رومارك خاصكم تاخدوها اون كونسيديراسيون. ديكو اش كندير باغ اكزومبل بور شاك شون كوم سا انك غتجينيري ليا باغ اكزومبل لي جيتارز لي كيتارز في هادو كاملين باغ اكزومبل. اما بالنسبه للاي دي بغيتك تجينيري ليا غير الجيتار ديكو انا غادي نريكوبيري غير لا فالور. فهمتوا؟ كيفدير انه لاي دي يعني ملي غنبداو ندويو في الجي بي اكسيتيرا وغنبداو نديرو دي استراتيجي باغ اكزومبل بور لا جينيراسيون ديال لاي دي باغ لا سويت ما خاصناش نعطيو ليتيليزاتور او بيان الديفلوبور باغ لا سويت انه يريكوبيري او بيان يموديفي لاي دي.
ما كايناش كيتاب في لايدي هذيك خاصكم تاخذوها اون كونسيديراسيون. وبارمي لي بون براتيك انك كتعطيه غير الجيتار، يعني الا بغيتي لايدي غادي تجيني غير، يعني غادي تريكوبيري مي ما عندكش الحق تموديفي. بون هذه كانت شرح بسيط على اللونبوك. وكيف ما كتلاحظوا يعني ديك ليكريتور الاولانيه اللي كتبنا بالنسبه باغ اكزومبل شحال من لين ديال الكود، يعني الا كانوا عندنا هنايا آه، شرات لي كولون باغ اكزومبل بحال هكا يعني، وكل ميثود باغ اكزومبل بحال هادي يعني الا كانوا عندك غير 10 راه وليتي في 20 ميثود اكسيتيرا. وعاد باش ديك ليكريتور ديال الكونستركتور اللي كتشوفوا فيها باغ اكزومبل 20 شون هنايا راه صراحه الله كتولي صعيب انك تقرا الكود. وكيف ما قلت لكم ميم فلاطاي. دونك باغ لا سويت جميع لي تيتوريال ان شاء الله اللي غادي نخدموا بهم غادي يكونوا بازي سور لونبوك. كندوي على جافا باش نخدموا ان بو يعني بشويه بروفيسيونيل اكسيتيرا، وباش نخدموا بلي مون براتيك. لا دوزيام رومارك ان شاء الله اللي خاصكم تاخذوا اون كونسيديراسيون هما لي لوغ اللي غادي نشوفوا باغ لا سويت. حيت هنايا كيعايرني سونار كيوب، حيت انا متيليشارجي واحد لوتي كي سابيل سونار. هاد سونار اش كيدير اللي غادي نشوفوا اون ديتاي باغ لا سويت. فيما كتكون شي رومارك باغ اكزومبل كتكون باغ اكزومبل شي حاجه ما كنريسبكتيش انا لي نورم ديال جافا او بيان لي ريغل كي اون ايتي ديفيني دودون، كيسينياليا بهاد بحال هكا كيقول لي شوف راه ما خاصكش دير سيستم بوان اوت في الديفلوبمون. الا ما كنتش غادي نخدم بسيستم بوان اوت باش خاصني نخدم بلي لوغ. وهذا ان شاء الله غادي يكون التيتوريال الجاي. ما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.